خلصت يا حبايبي، ارتفعت بالسطور. عملت كام؟ عملت 32 سطر غير الايه 9 سطور الاولانيين اللي احنا ابتدينا بيهم. وده بقى الشكل الايه شكل الشنطه بتاعتي. برضو هقيسها لكم عشان تشوفوا الحجم بتاعها قد ايه بالظبط بالايه بالمازور. هاجي هنا كده هنقيس لحد ايه، لحد العلامه بتاعتنا، لحد اول سطر 28 سنتي. تمام. ولو هنقيسها كلها هنعملها كده اهو، هنقيس كله لحد المنتصف بتاع الشنطه بالشكل ده، هيبقى 33 سنتي. وانا كده ايه مش هرتفع بالسطر تاني. ملحوظه يا جماعه، انا لما جيت اعمل الحلقات بتاعت الشنطه بتاعتي دي، انا ايه قلت لكم احنا هنعمل واحده بعد الايه، بعد العلامه على طول، وهنا دي هنعملها قبل العلامه. لا معلش سوري انا اسفه، ودي المفروض دي نعملها بعد العلامه الاخرى. دي اول حاجه. تاني حاجه، انت افرض عندك عدد الغرز اكبر من عدد الغرز بتاعتي، عشان خاطر انا الشنطه بتاعتي على حسب الخيط اللي انا ايه شغاله بيه، فانت ما تلتزميش خالص بالعدد بتاعي اللي انا سبته مسافه بين هنا وبين هنا. ممكن انت تخلصي شنطتك عادي وبعد كده تعمليها بالابره والفتله بتاعه التنظيف هنا في ايه، تحددي المكان بتاعها وتعمليها بعديها، مش لازم تركبيها في وقتها. تمام. ولو انت عايزه تركبيها في وقتها حاولي تظبطي ايديكي كده اهو. يعني مثلا انا عملت هنا اهو بعد العلامه على طول، رحت عامله دي برضو ايه بعد العلامه على طول. انا لقيتها بعد ما عملتها قبل العلامه نسيت وعملتها قبل العلامه، فلقيت المسافه دي صغيره وهتبقى مترحله ايه الناحيه دي، مترحله شويه عن الناحيه دي، فقلت لا كده شكلها مش مظبوط، ففكيتها وعملتها من اول. انت برضو اريح لك خيطيها بعد ما تعملي عشان تبقى اظبط. تمام. هنا بقى خلاص احنا الايه السطر بتاعنا اهو، والعلامه هي اخر سطر. ده السطر ده كان بالنسبه لي السطر ال 32 طول الشنطه كله. الاول عملنا 9 اسطر وبعد كده 32، يبقى طول الشنطه كله ايه 41 سطر. تمام. لو انت عايزه تعملي بنفس الايه سمك الخيط بتاعي. هاجي بقى بعد كده السطر ده هنعمله غرزه منزلقه عشان خاطر نفنش الشنطه بتاعتنا والتفنيشه بتاعتها تبقى ايه تبقى صح. هاجي هنا كده انا شلت الماركر، هعمل اول غرزه ايه هدخل كده بالشكل ده وهدخل اعمل غرزه منزلقه اهو اهي، والتانيه. وبرده هحط العلامه عشان لما اجي اقفل اعرف اقفل في نفس الايه في نفس العلامه بتاعتي بالشكل ده. وانا بعمل الغرزه المنزلقه نحاول ان احنا ما نضيقهاش، عشان خاطر لو شديتي ايدك جامد هتضيق معاكي الشنطه من فوق، فانا مش عايزاها تضيق، فاضطر ان انا اعملها كده بالراحه كده ومن غير ما اضيق ايديا. ريح ايديا، لو انت مش هتعرفي تريحي ايديكي في الشغل ممكن تعمليها بابره كبيره شويه اهو. هدخل في كل غرزه من الغرز بتاعتي، بدل ما اعمل غرزه حشو بعمل غرزه منزلقه عشان خاطر افنش الشغل بتاعي التفنيشه الايه المظبوطه بالشكل ده. بصي يا حبايبي اهي كده يبقى معايا الشكل ده كده بتاع الشنطه اهي. طبعا فرقت من هنا لهنا. هخلص بقى السطر ده كله بغرزه المنزلقه هنا لحد ما اوصل للعلامه دي وارجع لكم تاني. خلاص يا حبايبي كده انا قربت اخلص كده الغرزه بتاعت السطر بتاعتي، هخلص لحد الاخر بالشكل ده. هاجي الغرزه اللي قبل الاخيره، وطبعا الايه ده اخر الخيط معايا اهو. هاجي الغرزه ايه هروح الغرزه الاخيره اهي، والغرزه اللي هي بدايه السطر معايا اهي. هسحب بقى اسيب الغرزه الاخيره دي واسحب الايه الخيط معايا كده اهو، وهاجي من هنا كده اروح سحبه الخيط بابره ارفع شويه بالشكل ده. هاجي كده في الحلقه كده زي ما انتم شايفين كده، واروح سحبه الخيط كده بتاعي لجوه، وهرجع تاني للحلقه بتاعتي اهي. هرجع تاني من هنا بالشكل ده عشان اقفل الشنطه بتاعتي. شايفين هتبقى عامله ازاي اهي. وهسحب بقى الخيط بتاعي لجوه اهو، اسحبه كده لجوه على قد ما اقدر عشان خاطر ايه ادخله في وسط الشغل اهو. هحاول بقى ادخله كده في وسط الشغل بابره رفيعه اهي كده. هدخل كده تحت الشغل كده بالشكل ده، واحاول ان انا انضف الخيط بتاعي اهو.
احاول ان انا ادخله جوه الشغل من غير ما يبان معايا بالشكل ده. طبعا عشان الغرزه بتاعتي ضيقه، فابره التنظيف بالنسبه لي هتبقى ايه، هتبقى صعبه، مش هعرف ادخلها في وسط الشغل الضيق ده. فانا عشان كده بشتغل بابره رفيعه شويه عشان اعرف اتحكم في الخيط بتاعي بالشكل ده. شايفين اهي مش باينه خالص اهي. هحاول بقى خلاص ان انا ايه اقص الزياده دي، ملهاش لازمه. اخر حاجه اخلص دي بس كده واروح قصه الزياده بقى. هقص الزياده بتاعتي بالشكل ده. بصوا يا حبايبي، انا بعد ما خلصت بقى السطر اللي هو المنزلقه اللي على الحرف ده، ابتديت اعلم. انا معلمه العلامات دي عشان اركب الشدات بتاع الشنطه بتاعي كده، عشان بس احدد بس الايه، احدد المسافات اللي انا هسيبها عشان خاطر تبقى الشنطه مظبوطه وما تبقاش معوجه. تمام. الشدات عباره عن ايه؟ بس غرزه السلسله اهي. هنعمل سلسله بطول الايه، بطول الشداد. هنقيس ازاي، نتحدد في المقاس، هنحدد المقاس ازاي. نشتغل عادي اهو اهو بالشكل ده قبل ما نلمها ونضمها كده اهو. نحاول ان احنا نقيس كده اهو ونسيب مسافه بس عشان الفيونكه. وطبعا المسافه دي هتكبر شويه عشان خاطر احنا هنلم الايه، هنلم الشنطه، فهتبقى اكبر من كده. هنيجي بقى كده. وطبعا ايه، انا ركبت اللوجو طبعا وانا شغاله عشان خاطر برضو ايه هتبقى صعبه بالنسبه لي. هاجي هنا اهو، هاجي هنا بحرف الايه، حرف الخيط اهو معايا، وانا علمت ايه العلامه دي كده اهو. هاجي هنا بصوا، هسيب اول سطر اهو وتاني سطر، تحت تاني سطر على طول اروح داخله كده اهو، واروح سحبه الخيط بالشكل ده اهو كده بكل سهوله اهو. تركيب الشدات سهل جدا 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 اهو. هفضل اشد بقى كده لحد هنا. مركبه خرزه من الناحيه، طبعا من الناحيه التانيه لسه مركبتهاش عشان اعرف ادكك فيها الخيط. تمام كده انا ركبت الايه، ركبت من الناحيه دي. هاجي من الناحيه دي اهو. طبعا انا محدده المنتصف بتاعي، المنتصف ده كده يعني الشنطه هتبقى بالشكل ده كده اهو اهو. هحاول ان انا ما اضيقهاش على قد ما اقدر. هدخل كده اهو هنا اهو، هدخل كده بالشكل ده وهسحب الخيط بتاعي جنب الايه، قبل العلامه بكام غرزه يعني ايه احاول على قد ما اقدر المسافه اللي اسيبها من هنا هي المسافه اللي اسيبها من هنا بالشكل ده. انا سحبت الخيط لايه، لبره. تمام. كان ايه، كان من بره لجوه، بعدين هنا خرجته بره تاني. هاجي هنا بصوا، شايفين ان الدبوس بتاعي كده في النص؟ شايفين انا سبت مسافه قد ايه؟ المسافه دي نفس المسافه هسيبها هنا اهو بالظبط عشان خاطر تبقى مظبوطه معايا اهو. هحاول على قد ما اقدر ان انا اوسطن الايه، اوسطن الدنيا يعني اهي كده. واروح مدخله الخيط بتاعي. انا بعملها بالراحه اهو معاكم عشان خاطر البنات المبتدئه بكل سهوله. كده عديناها كده من هنا اهو. تمام. هاجي بقى بعد كده اشدها فين، هشدها من ناحيه الايه، تحت الماركر هنا اهو. هاجي تحتيه كده اهو واروح شده ايه، شده الشدات بتاعي بالشكل ده. مره اخليه من بره ومره بايه، بنسحبه لجوه، مره نسحبه لبره ومره نسحبه لجوه اهي. هاجي هنا اهو بصوا اهي الخط بتاعي اهو اللي انا ماشيه عليه. هاجي هنا في نفس الخط اهو، اروح مدخله الايه، الابره بتاعتي واروح سحبه كده. تمام. هاجي هنا اعلم برضو اوسطن الايه، الشغل بتاعي. هنسحبها ايه لبره. هاجي هنا اهو نفس المسافه برضو اللي انا سبتها الناحيه اللي في الجنب التاني هسيبها برضو من الناحيه دي بالشكل ده. وبعدين هدخل بيها لجوه تاني. يبقى انتوا فاهمين احنا كده بنعمل ايه؟ مره بنخش بيها لجوه ومره لبره. هحدد بس الاول المكان بتاعي اللي انا هدخل فيه، وبعد كده اروح سحبه الايه، الخيط اهو عشان خاطر اظبط ايدي بالشكل ده.
بس يا حبايبي كده بقى هنروح ساحبينه لايه مكان ما دخلنا هنا بالشكل ده. عايزه بقى اضيق المسافه دي اضيقها، عايزه اوسعها زي ما انا عايزه. انا هحاول ان انا اضيقها شويه. هاجي هنا كده اهو وهسحب. عملتها بعد الايه بعد العلامه مش قبلها، مش هتفرق يعني، حاجات بسيطه مش هتفرق. وبعدين هي اصلا مع الحركه كمان دي مش هتنفع تتضيق عشان خاطر الخرزه. مع الحركه كمان بتبقى سهله بقى في الفتح وفي القفل بعد كده. اهو هنشدها كده اهو هتبقى بالشكل ده. شايفين اهو؟ مش عارفه واضحه كده ولا ايه؟ مش عارفه واضحه كده ولا ايه؟ اهي. هشيل بقى العلامات بتاعتي واركب الخرزه ونيجي عشان نعمل الايه الجزء اللي هو القلاب بتاع الشنطه بتاعتي. بصي يا حبايبي انا ركبت الشداد اهو بقى بالشكل ده خلاص، وشلت العلامات. فاضل بقى نعمل القلاب ده. طبعا ايه وش الشنطه تمام. هنيجي عند الظهر اللي هو فيه العليات اللي انا عاملاها. هعمل الشنطه كده اهو تمام. وهعمل بقى ايه بعدد السلاسل دي على الجزء ده كده القلاب. يعني انا هعمل سلسله بالطول ده، مالكيش دعوه بعدد السلاسل بتاعتي. انت بتعملي على حسب، بعد ما بتلمي الشنطه وبتعمليها كده اهو بتعملي من المسافه دي للمسافه دي سلسله بتبقى عدد الايه بعدد المكان اللي انت هتعمليه الجزء ده المساحه دي كده تمام. انا هعملها دلوقتي قدامكم ونشوف ايه هتطلع معانا كام سلسله. عقده البدايه طبعا زي ما احنا ايه متعودين. ادي 1 ادي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. انا هعمل ايه 26 سلسله ونقيسها كده ونشوف. طيب انا دلوقتي المقاس بتاعي كده ده كده مظبوط. دول كام؟ دول 26 سلسله بالشكل ده. شايفين المسافه بتاعتي اللي هحدد بيها القلاب من هنا لهنا الجزء اللي وراه من هنا لهنا تمام. هعمل ايه بقى؟ هاجي بقى بعد كده هشتغل غرزه حشو. اسيب اول غرزه من هنا كده مش انا كده عملت كام؟ عملت 26 سلسله. هشتغل كده في اول غرزه، اسيب اول غرزه وادخل في اللي بعديها. ادي ايه غرزه حشو غرزه حشو. طبعا انا كده المفروض ان انا معايا اخر السطر يبقى معايا كام؟ 25 سلسله بالشكل ده. دول كده 26 غرزه سلسله الارتفاع مش محسوبه يبقى 25 غرزه حشو. هشتغل بقى كده 25 غرزه حشو فوق الايه فوق كل غرزه غرزه بالشكل ده لحد ما اوصل لهنا. وبعد كده اداري الخيط ده معايا تحت الشغل تمام. هرتفع بقى بالسطر. يعني انا كده هفضل ماشيه لحد ما اعمل 25 سلسله. بعد ما اعمل 25 سلسله اروح عامله سلسله ارتفاع وارجع تاني 25 سلسله. عشان ما اطولش عليكم يا حبايبي هو كل اللي انا هعمله غرز حشو فوق بعضهم سطر فوق سطر. بس ايه انا هنا مثلا كنت بشتغل الحشو حلزوني، لا انا هعملها ايه رايح جاي رايح جاي. اخلص السطر ارتفع سلسله واعمل بعديها. هرتفع بكام ايه بكام سطر هنشوف. هشتغل وهنشوف على حسب القلاب بتاعي هيغطي الشنطه هحتاج لايه هحتاج لقد ايه. ده ايه هنشوفه بعد ما ايه بعد ما نشتغل تمام. عشان ما اطولش عليكم هسيبكم واكملها وارجع لكم تاني. طب يا حبايبي انا ارتفعت كده عملت 27 سطر رايح جاي 27 سطر لحد ما بقت بالشكل ده عندي. هقيس بقى واشوف. هاجي هنا اهو كده طبعا ايه بعد الايه هاجي بعد الشداد هقيس كده بعد الشداد كده واشوف المسافه دي بالنسبه لي مناسبه ولا ايه. شايفين اهي شايفين هتبقى بالشكل ده. طبعا انا كده محتاجه اطول تاني فانا هطول بس انا هعمل بقى ايه فيها تناقص من هنا عشان خاطر تديني الكيرف بتاع الشنطه زي اللي انا وريتها لكم في ايه في اول الفيديو زي دي كده اهو. شايفين جايه بميله ازاي كده من هنا ومن هنا. فانا برضو هعمل نفس الايه نفس الحكايه. هشتغل 3 سطور تانيين هتناقص فيهم عشان خاطر يديني الشكل ده تبقى نازله بسحبه كده بالشكل ده اهو. هاجي هنا اهو كده انا عملت كام؟ انا عملت 27 سطر. طبعا انتي مالكيش دعوه
بالعدد بتاعي. انت ممكن يطلعوا معاكي اقل، ممكن يطلعوا اكتر. اقيسها لكم بالمزوره برضو عشان خاطر ايه تعرفوا انا عملت قد ايه ارتفاع بالشكل ده اهو. 21 سنتي لحد دلوقتي، 21 برضو، 21 في العرض، العرض 21 او 22، العرض 22 في الطول 21. هشتغل بقى عادي. هاجي هنا انا بصوا السطر ده 28، هاجي بقى هعمل تناقص. هعمل تناقص ازاي؟ هاجي هنا هدخل الغرزه الاولانيه دي، هدخل كده واسحبها ومش هخرج، تمام. وهاجي الغرزه التانية دي برضو اخد الخيط، يبقى انا كده معايا 3 على الابره، واروح خارجه منهم كلهم مره واحده. كده انا بدل ما اعمل غرزتين انا عملت غرزه ايه واحده. يعني كده كام؟ كانوا 25 غرزه عندي، كده بقى 24. واشتغل عادي بقى غرزه في كل غرزه زي ما انا ايه شغاله كده بالشكل ده لحد ما اخلص السطر. اعمل ايه اهو. ده السطر 28. على فكرة انا اشتغلت وش الشنطة، اشتغلت بإبرة رقم 5، معلش اهو بإبرة رقم 5 عشان خاطر الإبرة التانية انا كنت عايزة الشنطة تبقى متماسكة، انما بالنسبة للقلاب بتاع الشنطة عادي، عشان الخيط ده اصلا سمكه ايه، سمكه كبير، يعني عايز إبرة رقم 5 عشان تبقى ايه برضو زي ما انتوا شايفين كده. بصوا طرية معايا ازاي، ما تبقاش ايه ناشفة زي الشنطة نفسها. بصوا هنا دول 3 ايه غرزة. هعمل الغرزة اللي هنا دي، الغرزة دي، وهاجي في الغرزتين التانيين برضو هعمل زي ما عملت في الغرزة الايه اللي في الاول السطر. هاخد كده كده بقى معايا 3، اسحب كده الخيط واخرج منهم واطلع بسلسلة للسطر الجديد. كده انا تناقصت في غرزتين، يعني كده بقى معايا 23 غرزة. هعمل السطر الجاي سطر ثابت 23 غرزة، والسطر اللي بعديه هعمله هتناقص في غرزتين برضو ايه، غرزة من هنا وغرزة من هنا بنفس الفكرة دي. هخلصهم وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم. يا حبايبي شكل القلاب بتاع الشنطه بعد ما خلص، واخد كيرف كده بسيط من هنا وبسيط من هنا. هاجي بقى اثبت الجزء اللي هو مش فيه الكيرف ده اللي هعمل فيه القفل. البدايه بتاعي الغرزه بتاعت البدايه اهي باينه، هثبت ده بقى في الشنطه من ورا. هاجي من هنا اهو كده، شايفين الشدات فين؟ انا هنزل تحت الشدات السطر اللي قبليه هنا اهو. بصوا السطر اللي قبليه عشان خاطر ما تضايقنيش في الفتح والقفل بتاع الشنطه. انا حطيت ماركر من هنا ماركر من هنا عشان برضو ايه ما تتعوجش مني، واحاول ان انا اظبط ايدي. هاجي هنا اروح عامله عقده بدايه، هعمل عقده بدايه اهي عشان خاطر اعرف ايه، عشان خاطر لو شديت الخيط هيعدي من الناحيه التانية. لو انت عايزه تخيطيها بالابره بتاعه التنظيف عادي والخيط، عايزه تعمليها بمنزلقه تعمليها اللي يعجبك. انا هعملها بغرزه منزلقه عشان خاطر بتبقى شكلها ايه احسن. هدخل هنا اهو بصوا، هجيب اول ايه، اول الخيط عندي اهو، اول الوش القلاب، وهدخل هنا بعد العلامه بتاعتي على طول، وادي الايه، وادي الخيط معايا اهو، تمام. هدخل كده العقده بتاعتي اهي، هروح سحباها بالشكل ده عشان بس ايه اثبت. بس الاول هتبقى صعبه في الاول، بس بعد كده خلاص اهي سحبنا كده الخيط بتاعنا، تمام. هاجي الغرزه اللي بعديها، هدخل الغرزه اللي بعديها اهي، وبرده اللي بعديها من الناحيه دي في نفس السطر بتاعي. نحاول ان احنا ما نعوجاش فوق وتحت، تبقى ايه عشان تبقى ما يبقاش القلاب بتاعي مش مظبوط اهو. واروح سحبه الخيط بالشكل ده واعمل غرزه منزلقه اهي. هاجي الغرزه اللي بعدها برضو اهي اهي، وهدخل هنا اهو يا حبايبي هنا، واسحب الخيط بتاعي حبايبي. كده انا قفلت الجزء ده اهو بتاع الشنطه القلاب بقى بالشكل ده. فاضل بقى المرحله دي هنركب الوش ده وهنشوف هنركبه ازاي وهنعمل ايه اهو. بصوا نوسطنه كده اهو طبعا، ونعمل حساب بس الحته اللي هيتحط فيها الايه القفل، بس نسيب جزء كده من تحت كده عشان نركب فيه القفل، تمام. هاجي
بالخيط، بالابره والخيط العاديين، الخيط الشفاف اهو، الخيط الشفاف هشتغل بيه. هاجي كده اهو، طبعا نخلي بالنا، بصوا ده في فراغ كده اهو، فانا لو انا خيطت كده طبعا مش هعرف احشي فايبر من جوه، فانا هحاول اخيط في الجزء اللي هو بره ده، ماليش دعوه من جوه، مش هعديها لجوه يعني، هحاول ان انا على قد ما اقدر اسيب الفراغ زي ما هو استنى كده اهو عشان تبقى شكلها مظبوطه. واجي هنا من اول ايه، من اول الودن بتاعه الفيل كده، واحاول ان انا ايه اسرجها، بس سراجه ايه مش جامده يعني، ايه احاول ان انا اسرجها على قد ما اقدر، ان انا ايه اثبتها وخلاص. بصوا شايفين انا باخد الجزء ده كده اهو عشان خاطر احافظ على ايه، على شكل الفيل ما يبقاش متبهدل اهو. هسرج الجزء ده من فوق كده، وهسيب الجزء اللي تحت مش هسرجه طبعا عشان خاطر هقفله الاول واحط الفايبر فيه، وبعد كده ايه نبقى ايه نخيطه. شايفين بحاول اخد هنا ايه الغرزه بتاعتي من هنا ومن هنا اهو، بعدي الخيط كده اهو مثلا في الايه في الجسم الشنطه نفسه، جسم القلاب، واروح معديه ايه باخد الحرف، نخلي بالنا اهو، بس باخد الحرف بتاع الايه الحرف اللي جوه، مش بخيطها كلها اهو بالشكل ده كده اهو. كده انا ايه انا ثبت الودن. همشي بقى ايه زي ما انا ماشيه كده اهو بنفس الطريقه لحد ما اوصل ايه، لحد ما اوصل هنا. بصوا اهو الخيط بتاعي اهو اهو، احاول ان انا اعديه كده اهو، وهاخد الجزء ده كده اهو. نسرجها بس يا حبايبي سراجة عادية خالص، اكنك بتخيطي اي حاجة عشان خاطر اثبت الفيل بتاعي. ممكن لو عايزة تلزقيه الزقيه، بس انا شايفة ان الخياطة احسن افضل، عشان خاطر طبعا دي الاطفال وهيحتاجوا ان هم تتغسل والكلام ده، فممكن اللزق بتاعها ما يفك، انما الخياطة بتبقى امتن شوية. بس كده انا ايه انا ثبت الفيل بتاعي من فوق. بصوا شايفين بقى ثابت كده ازاي. هاجي بقى اروح قلبها كده بالشكل ده، واجيب الفايبر بتاعي، هجيب الفايبر بتاعي واروح ايه واحاول ان انا احشيه كده. بعد ما بحشيه بروح مدخله بروح مقفله عليه بالابره والفتله برضو عشان خاطر احافظ عليه ما يخرجش بره اهو بالشكل ده. اهو يا حبايبي بقى كده. هكمل بقى كل ده، هحشي هنا وهحشي هنا وارجع لكم تاني عشان خاطر ما اطولش عليكم. بصوا يا حبايبي بعد ما ركبته اهو وحشيت الفايبر بتاعه بقى بالشكل ده زي ما انتم شايفين. طبعا المساحه بتاعه التصوير مش مساعداني ان انا اوريه لكم كله بقى بالشكل ده. هوريكم برضو ايه انا قفلته ازاي. بصوا انا ثبت ايه قفلت الجنب ده اهو وثبته. هقفل برضو معاكم كده الجنب ده بنفس الخيط اللي انا شغاله بيه اهو. بصوا بكل سهوله كده. فهجيب الفتحه دي والفتحه دي واروح ايه سده كده الايه الفتحه بتاعتي
اهو كده بالشكل ده. برضو بنفس الطريقة، بطريقة السراجة انا هقفلها كده، وبعد كده ايه اروح برضو مثبتاها من الحروف بتاعتي زي ما ثبت من فوق، على اساس انها ايه تبقى نبقى مقفلين عليها كلها، الفايبر ما يخرجش منها تاني، وتبقى متينة في نفس الوقت تستحمل الايه الطفل بتاعك. اهو شايفين تتقفل بالطريقة دي كده. وهقطع كده، هكمل بقى الفتحة دي كمان هقفلها واقفل هنا، واروح مثبتاها وارجع لكم تاني عشان نركب القفل مع بعض، ونركب الايه الايد بتاعت الشنطة. حبايبي انا ركبت الفيل اهو، خيطت كل الفتحات اللي كانت فيه وثبته من كل الاتجاهات عشان خاطر ايه يبقى متين ويستحمل. ناقص تركيب بقى القفل ده بيتجاب بالطريقة دي اهو، بيبقى كده تمام. الجزء ده بيتركب هنا اهو، والجزء ده بيتركب ايه فيه. فانا هوسطنه، هعد الغرز بتاعتي 2 4 6 مثلا، 2 4 6 8 8 10 10، يبقى ده المنتصف بتاعي هما 21 غرزة. المنتصف بتاعي في الغرزة دي اهو. هاجي هنا اهو كده، اروح حطاه بالشكل ده، هحاول ان انا اوسطنه على قد ما اقدر. نفس المسافة اللي هسيبها بين، بصوا 2 4 6 8 غرز من الناحية دي، 2 4 6 8 غرز من الناحية دي. نرحله كده شوية، وهو سهل اصلا. هنعمل ايه؟ بنضغط عليه بس كده بيتقفل بكل سهولة، مفيش مشكلة فيه خالص اهو، ولا محتاج اي حاجة خالص اهو. نضغط عليه جامد بس وخلاص. طبعا هو مش باين اهو، هنضغط عليه جامد، من المسافة اللي هنسيبها من هنا هي نفس المسافة اللي هنسيبها من هنا. ونركب الجزء ده بقى ازاي؟ هركبه كده فيه كده اهو اهو، نحطه كده تمام. وهاجي اعدل الشنطه كده بتاعتي عشان خاطر ما تبقاش برضو ايه مواربه يمين ولا شمال. هاجي هنا كده واحدد اهو، انا هعمله كده اهو، واحدد المكان بتاعي اهو اهو، واروح دايسه كده اهو، افتح بقى الايه، افتح كده. انا علمت المكان بتاعي بكل سهوله برضو اهو. اروح مدخله الايه في فتحات فيه، هدخل السنون دي في الفتحات بتاعتي 3 فتحات اهو بالشكل ده. واجي من جوه برضو، من جوه اهو بيتقفل بكل سهوله اهو. ادوس كده، اضغط عليها كده الفتحه اهو، اضغط على الجزء ده كده اهو. في اقفال بيبقى فيها حته حديده بتتركب فيها، بس القفل ده جاي من غير اهو. اضغط عليها جامد بس كده اهو عشان ما تتفتحش معايا بس كده. انا ركبت الايه، ركبت القفل اهو. القفل بتاعي اتركب. مع الاسف اصلا انا الشنط الكبيره ده هو عيبها، ان احنا ما بنعرفش نشتغل تحت الكاميرا بصوره كويسه، عشان خاطر بتبقى ايه بتاخد حجم كبير اهو. شايفين اهو، هيبقى كده الشكل بتاع الايه بتاعها. ناقص بقى ايه؟ ناقص نركب الايدين بتاعتي. الايدين بتاعتي بصوا الحلقات اهي، الايدين بتاعتي الحلقات بتاعتي اهي. نعمل ايه؟ بصوا انا عملت الجزء ده كده اهو بتاع الايدين، عباره عن ايه عشان ما اطولش عليكم. برضو عباره عن ايه؟ اشتغلت الاول 5 غرز، وبعدين طبعا منهم غرزه ارتفاع، يبقى 4. هيبقى 4 غرز، هشتغل 4 رايح جاي رايح جاي لحد ما اعمل الطول المناسب للايه للطفل بتاعي بالشكل ده. وهاجي هنا اهو كده هخيطه في الايه، هخيطه كده في الحلقه اللي انا مركباها بالشكل ده بكل سهوله خالص اهي. بحاول ان انا ايه اثبته كده
برضو ايه في كل غرزة من الغرز بتاعتي، هما 4 غرز، في كل غرزة هروح ايه، هروح مثبتة فيها. اهو كده هتتخيط ونشد جامد. هرجع اعيد عليهم تاني برضو عشان تبقى ثابتة معايا، تبقى جامدة وتستحمل مع الايه، مع الطفل بتاعي اهو. طبعا انا سبت جزء الخيط ده، سبته في الحبل بتاعي عشان خاطر اثبت منه. تمام اهو على القد بالظبط. هاجي بقى كده اروح مدخله سحبه الخيط بتاعي من هنا كده اهو، عشان ايه اثبته من جوه عشان ما يفكش. هدخل بقى بالابره الرفيعه واروح سحباه كده اهو بالشكل ده. بالشكل ده. وهكمل بقى بعد كده يا حبايبي، هحاول ان انا ادخل بقيه الخيط ده جوه عشان خاطر يتدارى، عشان ما اطولش عليكم. برضو هعمل برضو نفس الفكره هنا اهو كده، برضو هخيط ده بنفس الطريقه وهداري الخيط بتاعه، وهاجي اوريكم الجزء ده بيتركب ازاي. بعد ما ثبتت يا حبايبي الحلقات بتاعه الشنطه بتاعتي، انا بشد الدراع بتاعي كده اهو. وطبعا انا بصوا المسافه، طبعا انت بتعملي الايد المناسبه ليكي بالنسبه لحجم الايه الطفل اللي انت بتعملي له. بصوا انا حطيت الماركر ده عشان اعلم، بس عشان خاطر ما تبقاش واربه مني، تبقى ايد قصيره وايد طويله والاتنين متساويين. يعني انا جبت كده المنتصف كده، ده المنتصف بتاعي بالظبط، وشدته بالشكل ده. تمام. ده بقى كله ده هيبقى ايه الزياده بتاعت الايد بتاعتي. هاجي هنا اهو، المفروض بقى ان الجزء ده كده اهو اللي انا هعلق منه الشنطه، ونخلي بالنا ان هما الاتجاه بتاعهم يبقى ايه، يبقى زي ما هو كده اهو. تمام. هاجي كده اهو طبعا لحد العلامه بتاعتي كده بالشكل ده، تحت القلاب بتاع الشنطه بالظبط، هروح مثبتاه. برضو هاجي هوسطنها برضو عشان خاطر ما تبقاش ايه كده بالشكل ده كده. مثلا هعد الغرز بتاعتي من الناحيه دي والغرز بتاعتي من الناحيه دي عشان ما تبقاش ايه. بصوا هنا 4 6 هنا 7، هنا 4 6 7 8، لا دي بقى كده شويه اهو. وهدخل بقى برضو عشان خاطر نفس المشكله عندي ان انا مش هعرف اثبتها قدامكم. هدخل كده من جوه اهو، هدخل كده من جوه كده بالشكل ده، خيطه عادي، خياطه عاديه، واسيب حرف الخيط معايا، اسحب ناحيه وناحيه لا اهو. وهدخل كده في نفس السطر بتاعي برضو هو اهو. طبعا انا سايبه حرف الخيط التاني عشان خاطر اداريه في الخيط، اداريه في الشغل بعد ما اخلص. بالشكل ده اهو. هاجي برضو اروح نقله على الايه، على اليد التانية الناحيه التانية اهو. هدخل كده وهاجي برضو اهو، وهدخل كده بنفس الايه، بنفس الطريقه، واروح معديه الخيط من الناحيه التانية اهو. هدخل كده نفس الطريقه.
بس يا حبايبي كده بالشكل ده انا بثبته اهو، وارجع اعيد عليه مرة تانية برضو عشان خاطر يبقى ايه، تبقى الايد متينة معايا. هعيد عليها تاني، اخلصها بقى وارجع لكم تاني بنفس الايه. وبكده يا حبايبي الشنطة بتاعتي زي ما انتم شايفين بعد ما خلصت، ده الشكل النهائي بتاعها اهو اهو. ده الشد، ده الايد يد بتاعتها بقت بالشكل ده. ودي الفتحة بتاعتها، وده الشداد اهو. بتضايقي وتوسعي زي ما انت عايزة اهو، برضو واسعة اهو. وبكده اكون خلصت الفيديو بتاعي. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك والشير وفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.